Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيت جبت لكم هذه الوصفة الخفيفة الظريفه، يعني تقدروا تقولوا عليها تدبيره. الا كان عندك خبز ويبسلك، ارواحي نوريك واش ديري به. تجيبي في récipient، ديري زوج حبات بيض ولا ثلاثه، قدش عندك quantité يعني تاع الخبز. هذه وصفه يعني سهلة واقتصادية وتجي بزاف بنينه وتوالم ثاني مع الصباح هكذا كي تنوضي ما عندكمش واش تفطروا ولا مع العشية ولا تقدري ديريها تما، حاجة سهلة توجد في وقفه. دائما ماما ديرها لنا ربي يحفظها. وقطعي هذاك الخبز دوائر وغمسيه في البيض. ديري زيت يحمى في مقلة وتحطي هذاك الخبز تاعك اللي كنتي غمستيه في البيض هنايا وشوية مسحوه شوية مليح. انا راني كنت غاصبه شغل حمالي الزيت وخفتي تحرقولي. غمستهم كامل في البيض وقليتهم كما راكم تشوفوا، يعني طريقه ابسط مما يكون واسهل مما يكون. ومن بعد قدمتها مع التاي، قدمته مع ال sirop ثاني، كما تقدروا ديروا له العسل، تقدروا ديروه مع confiture، واش حبيتوا. هنا نكونوا لحقنا نهاية هذا الفيديو، نتمنى ان الوصفة تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش تخليونا like وتابونيو وتشيريو هذا الفيديو، pourquoi pas تجربوها. ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.